عمرك تخيلت ان في حد يشوف الشيطان وهو بياكل في لحم اهله وعيلته ويقف يصور ومستني النهاية؟ النهاردة الحكاية مش عن جن لابس بني ادم، النهاردة الحكاية عن بني ادم بقى هو نفسه الشيطان. قبل ما نبدأ فيلمنا، انا ابو طه ودي صفحتي فيلم في التصبيرة، ما تنسوش تتابعوني وتبعتولي على الفيس، ويلا بينا نخش في الموضوع. فيلمنا بيبتدي في مكان الضباب فيه ما بيفرقش الشجر، قرية تايلاندية معزولة كأنها بره الزمن. فريق تصوير رايح يوثق حياة الست نم دي بقى يا سيادنا هي الوسيطة، لروح بيسموها بيان. القرية كلها بتعتبرها ملك حارس، بس الحياة بتقول ان بيان دي مش بركة، دي لعنة، واللعنة ديت بتورثها ستات العيلة دي غصب عنهم، واللي ترفض حياتها تتحول لجحيم، واللي تقبل بتبقى مجرد وعاء لروح مش بتاعتها. نم عندها اخت اسمها نو، ودي اللي ذكائها صور لها انها تقدر تهرب من القدر. رفضت الروح وغيرت دينها وعاشت حياتها وسابت الورث التقيل كله لنم. نو ديت بقى عندها بنت اسمها مينج، شابة زي القمر، ما بتؤمنش بالخرافات وعايشة حياتها بالطول والعرض. بس اللي نو ما كانتش تعرفه ان الشر ما بيسيبش حد يهرب منه، هو بس كان مستني اللحظة اللي مينك فيها تضعف عشان ينهش نسلهم كله. فعزبوا مينك الموضوع وسع منها خالص. البنت بدأت تتصرف بجنون، بدأت تشم في الناس وتضحك في وش الموت بأسلوب يخلي جسمك يشعر. الأم افتكرت ان الروح بتاعت بيان راجعة تنتقم، بس نم كانت حاسة بقلبها ان اللي ركب مينك ده جيش من الشياطين مش روح واحدة بس. فريق التصوير ركب الكاميرات في كل حتة، والضلمة كشفت المسطور. مينك بتصحى بالليل بتمشي على 4 رجلين زي الكلب المسعور، وبتبدأ تكسر في البيت وبتاكل لحم بدمه من التلاجة، وهي عمالة تطلع أصوات تزييق عظم وكأن مفاصلها بتتخلع من مكانها. البنت ما بقتش مينك، البنت بقت الوسيطة لكل الأرواح المظلومة اللي عيلة أبوها ذبحوهم من زمان. نم حاولت تعمل زار وتطهير للبنت، بس مينك واجهتها بجملة واحدة بس خلت ركب نم تخبط في بعضها، والروح اللي جواها قالت لها انت فاكرة ان الروح اللي معاكي لسه حامياكي؟ نم جريت على الكهف السري بتاعها، لقت الصدمة اللي وقعت قلبها في رجليها. تمثال الروح بتاع بيان اللي بتعتمد عليه لقيت راسه مقطوعة ومحذوفة في التراب. في اللحظة ديت نم عرفت ان الحماية راحت وان الشياطين خلاص استولوا على الوردية. الارواح اللي بتركب مينك ديت هي الاف الضحايا اللي اتقتلوا بدم بارد على ايد عائلة جوز نوى. وبدأ وقت الحساب، والحساب المرة دي مش بالفلوس، الحساب بالدم والروح. ومينك اختفت في الغابة والتمثال انكسر، ونم بقت واقفة عريانة قدام جيش من الشياطين. مينك اختفت والقرية كلها مقلوب، والجو بقى مشحون بريحة موت وزفار. الزفارة دي زفارة دم مجهولة المصدر. نم واقفة في نص بيتها وجسمها بيريل عرق رغم البرد، وعينها مش بتفارق التمثال اللي راسه اتقطع. هي عارفة ان دي مش مجرد حادثة، هي عارفة ان ده اعلان حرب من قوة ما بترحم. فيلمنا بيكمل والوقت بيجري، وبعد ايام من التدوير في الغابات والمستنقعات لقوا مينك مرمية وسط الشجر. بس المرة دي ما كانتش غايبة عن الوعي، دي كانت في حالة نشوة مرعبة. رجعوها البيت، ومن هنا بدأت المرمطة اللي ما فيهاش رجوع. البنت ما بقتش تنطق كلمة واحدة مفهومة، صوتها بقى عبارة عن تداخل أصوات، رجالي على حريمي على أصوات حيوانات، وكأن جسمها بقى محطة أتوبيس لكل شيطان معدي في الغابة. نم حاولت تسيطر على الموقف، جابت البخور والتمايم وبدأت تقرأ تعويذ بيان. بس أول ما بدأت مينك لفت رقبتها 180 درجة وبصت لها بابتسامة خلت الدم يتجمد في العروق. فريق التصوير كان واقف مذهول. مينك بدأت تنزف دم من كل حتة في جسمها، وبدأت تعمل حركات مقززة بلسانها وكأنها بتستهزأ بكل حاجة مقدسة. الأم نوى كانت واقفة بتصرخ مش عارفة تعمل ايه، وقررت في لحظة يأس انها تروح لساحر مشعوذ من القرية اللي جنبهم، راجل بيتعامل مع الجن السفلي عشان يخلص بنتها. المشعوذ ده أول ما شاف مينك وشه جاب الوان وقال لهم البنت دي مش ملبوسه بروح واحده، دي شايله خطايا اجيال. عيله جوزك يا نوى كانوا جزارين، كانوا بيقتلوا الحيوانات بدم بارد، وكانوا بيقتلوا البشر في المجازر، وكل الارواح دي اتجمعت في وعاء واحد اللي هو بنتك. الساحر بدأ يعمل طقس دموي، جاب دم حيوانات وبدأ يرشه في الأوضة، ومينكي كانت بتصرخ صرخات تخرم الودان لدرجة ان الكاميرات اللي كانت بتصور بدأت تتكسر والصورة تشوش، وكأن الطاقة اللي في الأوضة أكبر من أي جهاز إلكتروني يتحملها. وفي ليلة من الليالي السوداء الكاميرات اللي محطوطة في المستخبي صورت لقطة خلت فريق التصوير يلم شنطه وعايز يهرب. مينكي قامت من سريرها، دخلت أوضة ابن أخوها الرضيع ووقفت فوق راسه
وهي بتبصله بنظرة جوع، نظرة حيوان مفترس لقى وليمة. وفي لحظة غفلة البنت عملت كارثة لا يتخيلها عقل، وبدأت تاكل في أي حاجة قدامها، والبيت اتحول لسلخانة بشرية. نم لما عرفت حاولت تتدخل، بس الشيطان اللي جوه مينكي كان عارف نقطة ضعف نم، فكرها بماضيها وفكرها ان الروح اللي هي شايلاها بيان مش ملاك، دي برضه روح عايزة قرابين. المرمطة وصلت لذروتها لما نم بدأت تفقد عقلها وبدأت تشكك في كل حاجة هي بتعملها. الروح اللي جوه مينك بدأت تغوي فريق التصوير نفسه. واحد من المصورين بدأ يشوف خيالات، والتاني بدأ يسمع صوت أمه متوفية بتناديه من جوه الغابة. الشيطان هنا ما كانش بيلعب على جسم مينك بس، ده كان بيلعب على نفوس كل اللي في البيت. الساحر قال لهم الحل الوحيد هو زار كبير في نص الغابة، لازم نوى هي اللي تشيل الحمل لأنها هي اللي هربت من الورث في الأول. نم في وسط كل دوت اختفت فجأة، ولقوها تاني يوم ميتة في سريرها، بس الموتة ما كانتش طبيعية، وشها كان ازرق وكأنها اتخنقت بإيد مش مرئية. وبموت نم الحيطة السند وقع والبيت بقى مستباح تماما. مينك دلوقتي بقت هي الزعيمة، وبدأت تجمع حواليها كل الكلاب الضالة اللي في القرية، وبقوا يلفوا حوالين البيت بالليل في مشهد يخلي شعرك يقف من الرعب. الخوف ما بقاش من الجن بس، الخوف بقى من الإنسان اللي الشيطان سكن جواه وطلع أسوأ ما فيه. الساحر جمع فريق التصوير الباقي وقرروا يعملوا الطقس الأخير، طقس الوسيطة البديلة، بس كانوا محتاجين يأيدوا مينك بالسلاسل. المهمة دي كانت حرفيا مهمة انتحارية، لأن مينك في اللحظة دي كانت بقوة 10 رجالة، وعينيها ما كانتش بترمش، وكأن الجفون اتقطعت عشان تفضل شايفة ضحاياها وهم بيحتضروا. نم ماتت، والسند اللي كان حامل عيلة انكسر، والبيت بقى عبارة عن خراب. ريحة الموت والنجاسة طالعة من كل ركن فيه. الساحر سانتي قرر ان مفيش حل غير عملية انتحارية، طقوس تطهير ملهوش رجعة، يا اما يطرد الشياطين دي للابد يا اما القرية دي تتمحي من على الخريطة. فيلمنا بيكمل والتوتر بيوصل لمرحلة الانفجار. الساحر طلب من فريق التصوير يجهزوا الكاميرات ويثبتوها في كل زاوية في البيت المهجور اللي هيعملوا فيه الطقس، لان اللي هيحصل محتاج يتوثق عشان العالم يعرف ان في شر ملوش اخر. الخطة كانت كالتالي: نوى الام اللي هربت من الورث زمان لازم تلبس لبس الوسيطة وتوهم الشياطين ان بيان رجعت بجلالة قدرها عشان تسترد مكانها، وفي نفس الوقت مينك هتكون محبوسة في أوضة تانية متكتفة بسلاسل حديد ومتقفل عليها بإقفال محصنة بتعويذ سفلية. المشكلة ان مينك ما بقتش بني ادمة، دي بقت كتلة من الغضب الاسود، كانت بتخبط في الحيطان بقوة تخلي البيت كله يتهز، وبتطلع اصوات زئير وحيوانات مفترسة بتجوع لدم اللي حابسينها. بدأ الطقس في نص الليل والضباب حوالين البيت بقى كثيف لدرجة انك ما تشوفش كف ايدك. الساحر بدأ يقرأ التعويذ ونوى واقفة بترتعش وهي شايلة البخور، وفريق التصوير واقف ورا الكاميرات وعينيهم على الشاشة اللي بتنقل اللي بيحصل في أوضة مينك. وفجأة الموضوع وسع منهم خالص، الكاميرات صورت مينك وهي بتبطل تصرخ تمام وهديت فجأة بشكل مرعب، والبنت بدأت تبص للكاميرا بابتسامة خبيثة. ومن غير مقدمات السلاسل الحديد بدأت تسيح وكأنها خيوط دايبة، والإقفال اتفتحت لوحدها بصوت طرقعة تخلع القلب. الساحر صرخ في المساعد بتاعه وقال له اوعى تفتح الباب مهما حصل، بس الشيطان اللي جوه مينك كان اذكى بكتير، بدأ يستخدم اصوات ناس هم بيحبوهم. المساعد سمع صوت بنته وهي بتصرخ وبتستنجد بيه من جوه الاوضه، وبضعف بشري وتفكير مشلول المساعد فتح الباب، ومن هنا بدأت المرمطه اللي ما فيهاش رحمه. مينك خرجت زي الاعصار، ما كانتش بتمشي، دي كانت بتطير وبتنهش في اي حد يقابلها. الكاميرات بدأت تقع وتتكسر، والمصورين بدأوا يجروا في قلب الطرقه الضلمه وهم بيصرخوا، بس الشيطان كان سابقهم بخطوة. المرعب في اللحظة دي ان الشيطان ما بدأش بالقتل فورا، ده بدأ بالإذلال، خلى الناس تعمل تصرفات حيوانية، خلى المصورين ياكلوا في بعض وهم صاحيين، وحول المكان لسلخانة بشرية في المستخبي. نوى كانت واقفة في نص الصالة وشايفة بنتها بتتحول لمسخ، وحاولت تستنجد بروح بيان للمرة الأخيرة، بس الصدمة ان نوى نفسها بدأ يظهر عليها علامات اللبس، جسمها بدأ يتشنج وعينيها اتقلبت للون الأبيض وبدأت تضحك نفس الضحكة بتاعت مينك. الساحر عرف ان اللعبة خلصت، وان الروح اللي هم افتكروها بيان هي اللي بتلعب بيهم من الاول، وان مفيش روح طيبة ولا حاجة، ده كان فخ منصوب للعيلة ديت منذ مئات السنين. والساحر حاول يهرب، بس مينك كانت واقفة ورا الباب.
وبمنتهى البرود قطعت رقبته بأسنانها وكأنها بتقطع ورقة. فريق التصوير اللي فاضل كان بيحاول يستخبى في القابو، بس هيهات. الكاميرا اللي كانت في ايد واحد منهم صورت لحظة دخول منك عليهم وهي ماشية على سقف الأوضة وشعرها نازل يغطي وشها وعينيها بتلمع في الضلمة زي عيون القطط. الشيطان هنا قرر ينهي نسل العيلة دي على أصوله، وخلى نوح ومنك يتحدوا في طقس دمائي مرعب، وبدأوا يقطعوا في بعض وفي كل اللي حواليهم وهم بيغنوا أغاني الزار القديمة بصوت يخلي الحجر ينطق من الوجع. كل اللي كان في البيت بقى عبارة عن جثث متقطعة، والكاميرات هي الحاجة الوحيدة اللي فضلت شغالة عشان تسجل الخراب المستعجل اللي حل على المكان. والبيت بقى عبارة عن سلخانة حرفيا، ريحة الدم غطت على ريحة البخور، وكل أمل في النجاة اتبخر مع أول صرخة لمساعد الساحر. فيلمنا بيوصل للمحطة الأخيرة والغميق ما بقاش له قرار. نوى الأم اللي كانت المفروض تكون هي المنقذ استسلمت تماما للكيان اللي لبسها، وبقت هي ومنك عبارة عن نسختين من الشيطان بيتحركوا بتناغم مرعب وكأنهم بيرقصوا رقصات الموت الأخيرة. فريق التصوير اللي فضل عايش الموضوع وسع منهم لدرجة ان عقلهم ما بقاش مستوعب اللي بيحصل. والمصور اللي ماسك الكاميرا كان بيجري في الطرقة، والنور اللي طالع من الكاميرا هو الخيط الوحيد اللي بيفصله عن الضلمة الكحل. وفجأة لقى نفسه قدام نوى اللي كانت قاعدة في ركن الأوضة بتاكل في لحم نية. بصت للكاميرا وضحكت ضحكتها مشرشرة خلت المشاهد يحس ان روحه بتتسحب. وفي لحظة غدر الشيطان اللي جوه نوى خلى المصور يفقد السيطرة على جسمه وبدأ يصور نفسه وهو بينهي على حياته بإيده، وكأن الكيان دوت عايز يذل ويوريهم انهم مجرد عرايس في ايده. منك ظهرت من العدم وبدأت تعمل زهر الدم الاخير. جمعت الجثث اللي في البيت وبدأت ترسم بدمهم رموز غريبة على الحيطان، رموز بتقول ان بيان او الروح اللي كانوا بيعبدوها عمرها ما كانت روح طيبة، دي كانت خدعة عشان الشياطين تلاقي طريق لبيوتهم. القرية كلها بره البيت بدأت تسمع الصوات بس ما كانش حد يقدر يقرب لان الهواء اللي حوالين البيت بقى مسموع. منك مسكت الكاميرا الاخيرة اللي كانت لسه شغالة وقربتها من وشها وبدأت تحكي تاريخ عيلتها الاسود، عن المجازر اللي عملوها وعن الارواح اللي صرخت ومحدش سمعها، وقالت بوضوح احنا مش بننتقم، احنا بنسترد حقنا في اجسادكم. اللحظة الصادمة كانت لما الكاميرا وقعت على الارض وصورت نية وهي بتمسك بنتها منك وبيحضنوا بعض حضن الوداع، بس مش ده وداع بشر، ده كان اندماج لكيان واحد مرعب. وفجأة البيت كله ولع نار ما كانتش بتحرق الخشب، دي كانت بتحرق الارواح. الفريق الوثائقي كله انتهى وما فضلش منهم غير شرايط الفيديو اللي صورت الكارثة دي. وفي المشهد الختامي بنشوف الكاميرا وهي بتصور مينك وهي خارجة من وسط النار سليمة ما فيش فيها خدش وماشية في اتجاه القرية وهي بتغني بصوت طفولي مرعب. اللعنة ما خلصتش بوقوع البيت، اللعنة اتحررت وبقت ماشية وسط الناس. الفيلم بيقفل على لقطة مسجلة قديما للست نم وهي بتبكي وتقول انا عمري ما شفت بيان، انا كنت بسمع صريخ في ودني. الحكاية خلصت بس الرعب لسه بيبدأ في قلوب كل اللي شافوا الوثيقة. الشياطين استلموا الوردية والستات اللي هربوا من القدر جابهم من قفاهم ودفعهم التمن غالي. التمن كان نسلهم وتاريخهم وارواحهم اللي مش هتلاقي راحة للأبد. كان معكم أبو طه من صفحة فيلم في التصبيرة. يلا سلام.